وزارة الداخلية تحب تعاود نفس السيناريو اللي صار في 2008 في الحوض المنجمي، تحب تعزل ولاية سليانة وتخليها وحدها. شعب تونس صعب حرام. بالنسبة لنا اليوم يلزمنا نفهموا حاجتين. المعطى الأول، ثم 12 واحد من ولاية سليانة فقدوا البصر نهائيا. 18. أو 18. 18 فقدوا البصر نهائيا جراء الأسلحة المحرمة دوليا اللي تستعمل فيها كلاب النهضة وعملاء قطر. اليوم يلزمنا نعرفوا حاجتين. الحاكم ماهوش باش يوخر، الحاكم باش يقتل، ونحن ماناش باش نوخروا، لأن حاجتين قرينا درس للدساترة في 17 ديسمبر 14 جانفي، يا اما نقروا درس للاخوان المجرمين، الاخوان المجرمين اللي هدوا مصر وهدوا الاردن وهدوا اليمن وهدوا فلسطين، واليوم جايين وهدوا سوريا، واليوم جايين باش يهدوا تونس. نحن كلمة واحدة، يا اما احنا ماناش الشر، يا اما نعيشوا عيشة فل، يا نموتوا الناس الكل، توانسة الكل. هذاك هو اليوم، لأن قدمنا برشا شهداء وقدمنا برشا جرحى باش تجي للأمانة عباد psychopathes معدية 16 سنة في الحبس، ما يعرفش يكتب اسمه بالفرنسي، يحكم في شعب قرر الثورة للأحرار نتاع العالم الكل. واحد يستشهد بالجاحظ اللي آية 18 نتاع سورة طه يقول اللي هي للجاحظ يحكم فيها حفيد محمد علي الحامي والدغباجي والازهر الشرايطي وغيرهم. اليوم الحكومة هذه أمضت نهائيا على وثائق بيع البلاد. تونس باعوها للاتحاد الأوروبي وباعوها لأمريكا، وقاعدين يحضروا اليوم باش يبيعوا التوانسة. وصدقوني كان بقينا ساكتين راهو باش يجي نهار تحل السطوش نتاعك، تحل بطاقة التعريف تلقى الجنسية قطرية. هذيك هي، هذيك هي وين يحبوا يوصلونا. حماد الجبالي وراشد الغنوشي وغيرهم من كلاب النهضة واللي حب يدافع عن النهضة، باش نقولوا له حاجة من اليوم وانا نتحمل مسؤولية. اللي حب يدافع على النهضة يمشي يدافع عليها في بريطانيا، ويدافع عليها في افغانستان، ويدافع عليها في الباكستان، اما في تونس سرقوا فلوسك باسم الدين. يا شعب يا مسكين سرقوا فلوسك باسم الدين. يا شعب يا مسكين سرقوا فلوسك باسم الدين. يا شعب يا مسكين سرقوا فلوسك باسم الدين. في تونس فما حاجتين، ثم اصدقاء الشعب وفما اعداء الشعب. اعداء الشعب معروفين، النهضة وملف لفها من الدساترة اللي راجعيننا في شكل جديد تاع نداء تونس وبتاع العباد اللي خرجت من الباب تحب ترجع من الشباك. بالنسبة لنا نحن عندنا حاجة بركة، الشارع وسطورنا. واضرب يا بوليس، واضرب يا عريض، اقتل 1000 اقتل 2000، مات البوعزيزي ومات الفاضل ساسي ومات الحفناوي المغراوي ومات نبيل بركاتي، وما زالت تونس تولد، على خاطر تونس ديما تحبل وديما تجيب الرجال وديما تجيب النساء الحمر. يا